السلام عليكم، مرحبا بكم في لاشين باك اكزومات. دونك قبل ما نبدا التمرين تاع اليوم اللي غنخدموه في درس تاع الاشتقاق وتطبيقاته، ما تنساوش تشاركوا في قناه باك اكزومات باش تشجعوني نزيد ندير لكم دي فيديو ونعرف بانكم انتريسي بالتمارين اللي كندير. دونك على بركه الله نبداو التمرين تاع اليوم. وبيان سور ما تنساوش انني كنخلي لكم لا سيري واضحه في التحت في الديسكريبسيون، كنخلي لو لين ديال لو بلوغ كندير فيه لي سيري ديكزرسيس ainsi que les résumés des cours الا كنتو انتريسي. وبطبيعه الحال قبل ما تشوفوا الجواب تاع التمرين سيروا شوفوه بعدا وحاولوا معاه قبل ما نجاوبوا عليه. دونك على بركه الله عندنا الداله اف معرفه على المجال صفر بلس لانفيني بما يلي سينوس جذر مرتبه 3 ديال تي موان جذر مرتبه 3 ديال تي. شنو مطلوب منا في اول سؤال؟ اننا نبينوا ان يوجد واحد سي اكس في المجال صفر اكس أس 3 بحيث سينوس اكس موان اكس على اكس أس 3 كتساوي 1 على 3 فوا كوسينوس جذر مرتبه 3 ديال سي اكس موان 1 على جذر مرتبه 3 ديال سي اكس لكل سيتنا. دونك هنا بما ان كيبان لنا واحد يوجد وكيبانوا لنا داول اللي متشابهه بيناتهم علاقه سينوس والكوسينوس شنو بيناتهم علاقه اشتقاق. دونك هنا باين اننا غنستعملوا مبرهنه التزايدات المنتهيه. غنشوفوا كيفاش نستعملوها. دونك السؤال الاول، اول حاجه خاصنا نتحققوا منها في مبرهنه التزايدات المنتهيه هي ان الداله اللي عندنا اللي غنخدموا بها متصله وقابله للاشتقاق. عاد نحسبوا المشتقه ديالها ونخرجوا شنو بغينا. ليكن x في i بمعنى x أكبر قطعا من صفر أو يساوي قطعا أو يساوي، ما كاينش مشكل. عندنا الدالة بون سهل نبينو أنها متصلة. عندنا الدالة جذر مرتبة 3 ديال t متصلة على صفر x أس 3 وكذلك قابلة للاشتقاق على صفر اكس أس 3 مفتوح. وعندنا او ديال صفر اكس أس 3 راه ضمن ار. والدالة كذلك سينوس اكس ولا سينوس تي راها متصلة على ار وكذلك قابلة للاشتقاق. دونك الدالة اذن غنستعملوا مركب دالتين. الدالة سينوس ديال جذر مرتبة 3 ديال تي هي كذلك متصلة على صفر اكس أس 3 وقابلة للاشتقاق. بيان سور هذه غير تبسيط اللي كندير تاع قابلة للاشتقاق، ما تكتبوهاش بحال هكا في وطني ولا شي امتحان ولا هذا. على المجال صفر اكس أس 3 مفتوح نقدروا نزيدو هنا مركب دالتين. وبالتالي الدالة اللي عندنا اللي هي سينوس جذر مرتبة 3 ديال تي موان جذر مرتبة 3 ديال تي اللي هي اف متصلة على صفر اكس أس 3 وكذلك قابلة للاشتقاق على صفر اكس أس 3 مفتوح. نقدروا نزيدو هنا كتعليل مجموع دالتين قابلتين للاشتقاق على صفر اكس أس 3 ومتصلتين على صفر اكس أس 3. كتعليل فوالا. دونك بينا ان الداله اف متصله وكذلك قابله للاشتقاق. دونك نحسبوا المشتقه ديالها لكل تي من صفر اكس أس 3 عندنا اف بريم دو تي كتساوي سينوس جذر مرتبه 3 دو تي ناقص جذر مرتبه 3 ديال تي لو تو بريم اللي هي الا حسبنا المشتقه هي المشتقه ديال جذر مرتبه 3 المشتقه تاع هذه زائد المشتقه تاع هذه. المشتقه تاع هذه هي جذر مرتبه 3 ديال تي بريم
فوا المشتقة سينوس هي كوسينوس ناقص المشتقة تاع هذه هي 1/3 جذر مرتبة 3 ديال تي او كاري. فوالا دونك شنو غتعطينا المشتقة؟ هادي غتعطينا نفس هادي، دونك نعملو بها 1/3 جذر مرتبة 3 ديال تي او كاري عامل لي كوسينوس جذر مرتبة 3 ديال تي موان 1. فوالا دونك هذا هو التعبير ديال اف بريم دو تي، غنحتاجوه في مبرهنات التزايدات المنتهية. دونك ومنه حسب هنا غنستعملوها مبرهنات التزايدات المنتهية. فإن شنو غتعطينا؟ فإنه يوجد واحد لا كونستانت حنا نسميوها سي اكس بما انهم عطاوها لينا ديجا. سي اكس كتنتمي لمجال 0 اكس أس 3 بحيث اف ديال اكس أس 3 ناقص اف دو 0 كتساوي اف بريم ديال سي اكس فوا اكس أس 3 موان 0. ما درنا والو، طبقنا مبرهنات التزايد المنتهية على الدالة اف في المجال 0 اكس أس 3. فوالا شنو تعطينا الا عاودنا اف بالتعبير ديالها؟ تعطينا سينوس جذر مرتبة 3 ديال اكس أس 3 اللي غتمشي من بعد حنا نشوفو اف دو 0 موان اف دو 0 هي 0 موان جذر اللي داخله في اف كتساوي اف بريم ديال سي اكس. ديجا حسبنا اف بريم دونك يكفي نعوضو غير بسي اكس 1/3 جذر مرتبة 3 ديال سي اكس او كاري فوا كوسينوس جذر مرتبة 3 ديال سي اكس موان 1 الكل مضروب في اكس أس 3. دونك هنا شنو غتعطينا؟ هادي غتبقى لينا فيها سينوس اكس، هادي غتبقى لينا اكس حيت 3 كتمشي مع جذر مرتبة 3. هنا غتبقى 1/3 فوا غتخرج لينا كوسينوس جذر مرتبة 3 ديال سي اكس موان 1 على هادي نجيبوها لهنا و اكس أس 3 غنجيبوها لهنا، داكشي اللي غنديرو. دونك سينوس اكس موان اكس على اكس أس 3 ديك اللي بقات لينا هنا قسمنا عليها كتساوي 1/3 كوسينوس جذر مرتبة 3 ديال سي اكس موان 1 على جذر مرتبة 3 ديال سي اكس او كاري. فوالا بالفعل هذا هو التعبير اللي بغينا، هذا هو التعبير اللي طلبوا منا. فوالا دونك السؤال الاول استعملنا فيه مبرهنات التزايدات المنتهية باش نحصلوا على هاد المتساوية. فوالا السؤال الثاني طلبوا منا نستنتجوا النهاية ديال سينوس اكس موان اكس على اكس أس 3 انها كتساوي موان 1 سور 6 في صفر عندما يؤول اكس لصفر. دونك هنايا غادي نديرو نحسبو جوج ديال لي ليميت فاش كيكون صفر، فاش كيكون اكس كيؤول لصفر بلس وفاش كيؤول لصفر موان. دونك السؤال الثاني اللي هو استنتاج النهاية. لو كال الاولاني عندما يؤول اكس الى صفر بلس، حنا بغينا نحسبوا النهايه تاع هذا ياك في صفر بلس مثلا في هذه الحاله. دونك بطبيعه الحال غنستعملوا هاد المتساويه. دونك خاصنا نعرفوا فاش كيقول اكس ل 0 بلس سي اكس حتى هو كيقول ل 0 بلس، فان سي اكس يؤول الى صفر بلس. دونك لا ليميت quand x tend vers 0 plus de sinus x moins x sur x 3 كتساوي لا ليميت quand cx tend vers، حيت غنديرو تغيير متغير غنستعملو هادي. دونك ما يبقاش x اللي يؤول صفر، غتولي سي اكس حيت المتغير هنا غيولي هو سي اكس ماشي اكس. كتقول سي اكس كتقول صفر بلس ديال اش؟ ديال 1/3 كوسينوس جذر مرتبة 3 ديال سي اكس موان 1 جذر مرتبة 3 ديال سي اكس او كاري كتساوي، غنوضعو واحد التغيير متغير بسيط ديال
تي كتساوي جذر مرتبة 3 ديال سي اكس غير للتبسيط. تي كيقول 0 بلس كذلك 1 على 3 كوسينوس تي موان 1 سور تي كاري. هنا نديرو بين قوسين تي كتساوي جذر مرتبة 3 ديال سي اكس. هذا هو تغيير المتغير اللي درنا. كتساوي لا ليميت كون تي تنفير 0 بلس ديالاش. حنا كنعرفوا النهايه اعتياديه كما كنقولوا اون ليميت اوزوال ماشي هي كوسينوس تي موان 1. كنعرفوا ان 1 ناقص كوسينوس تي على تي كاري هي اللي كنعرفوا لا ليميت ديالها اللي هي 1 على 2. دونك نخرجوا ناقص باش تبان لنا النهايه الاعتياديه اللي كنعرفوا. 1 غتولي 1 ناقص كوسينوس تي على تي كاري. دونك هذه هي كتقول 1 على 2. نهايه معروفه في الصفر كنعرفوها. موان تيغ على فوا 1 دومي باردون هي موان 1 سيزيام. دونك فوالا لا ليميت في 0 بلس لقيناها بالفعل هي ناقص 1 على 6. نشوفوا في 0 موان. في 0 موان شنو غنستعملو؟ ديال سينوس اكس موان اكس سور اكس كاري. هنا غادي نديرو غير تغيير متغير بسيط ديال اكس كتساوي موان تي. تي تنفير 0. دونك الا كان اكس كيقول صفر موان اكس كتساوي موان اكس اللي هي تي كتقول صفر بلس سينوس ديال موان تي بلس تي. بحال وضعنا اكس كتساوي ولا تي كتساوي باردون موان اكس. دونك موان اكس هي دونك اكس هي موان تي و موان اكس هي بلس تي. ما درنا والو على تي على تي اس موان تي اس 3 كتساوي لا ليميت كون تي تنفير هنا اس 3 غلط ماشي او كاري كون تي تنفير 0 بلس ديال سينوس تي موان تي على تي اس 3 لان داك الموان اللي هنا دخلنا هنا اللي هي ناقص 1 على 6. علاش؟ حيت لقيناها ديجا هنا راه تي بحال اكس هنا. بون نعاود نوضح. كون تي تنفير 0 بلس ما كان عندنا حتى شي مشكل. عوضنا النيشان بهذه اللي لقينا في السؤال الاول. ما كيبقاش عندنا متغير هو اكس كيولي عندنا متغير هو سي اكس. سي اكس لا ياش كيقول فاش اكس كيقول 0 بلس حتى هو كيقول 0 بلس. فوالا دونك عوضنا هذه بلاصه ما نبقاو نخدموا بجذر مرتبه 3 ديال سي اكس. وضعنا واحد التغيير متغير بسيط اللي هو جذر مرتبه 3 ديال سي اكس كيساوي تي. دونك تي كيبقى كيقول 0 بلس ما كاين حتى شي اشكال. هنا لقينا واحد لا ليميت اوزوال اللي كنعرفوا نحسبوها اللي هي لا ليميت كون اكس تنفير 0 ديال 1 ناقص كوسينوس اكس على اكس كاري اللي كتساوي 1 على 2. صافي عوضنا عطات لينا موان 1 سيزيام. نشوفوا دابا في 0 موان شنو درنا. في 0 موان بغينا نستعملوا هاد لا ليميت اللي حسبنا في 0 بلس. باش نستعملوها وضعنا واحد التغيير متغير بسيط اللي هو تي كتساوي موان اكس. علاش؟ باش نخرجوا في 0 بلس لان الا كان اكس كيقول 0 موان اكس كيقول 0 بلس وموان اكس هو تي. دونك تي كتقول 0 بلس اكس هي موان تي عوضناها هنا موان اكس هي بلس تي و اكس عوضناها بموان تي اس 3. هنايا موان تي اس 3 هي موان تي. ديك الموان اللي خرجت لينا هنا دخلناها في البسط وعطات لينا سينوس تي موان تي. فوالا وهذه هي لا ليميت اللي حسبنا في 0 بلس. غير حنا هنا عندنا اكس وهنا عندنا تي لا ميم شوز. المهم ان المتغير يكون كيقول 0 بلس سواء كانت سميتو ا ولا بي ولا اكس ولا ايغريك ما كيهمش. وهذه راه ديجا خرجت لينا موان 1 سيزيام. دونك حتى هذه كتساوي موان 1 سيزيام. وبما ان لا ليميت في 0 بلس و 0 موان كتساوي موان 1 سيزيام دونك كونكلوزيون لا ليميت في صفر بصفه عامه في بلس و موان كتساوي موان 1 سيزيام كيف ما طلبوا منا نستنتجو. فوالا هذا هو التمرين تاع اليوم.
استعملنا فيه مبرهنات التزايدات المنتهيه، واستعملنا فيه هنايا كلكو زاستوس باش نحسبوا اون ليميت في زيرو. فوالا دونك كنتمنى تكونوا فهمتوا التمرين تاع اليوم. ما تنساوش تخليو ليا في لي كومونتير شنو هما الدروس اللي بغيتوني ندير لكم عليهم تمارين، شنو هما لي لوسون كي فوز انتريس اولا الحاجات اللي عندكم فيهم مشاكل، باش كومسا نعرف شنو نبقى ندير في لي زيكسيرسيس اللي ماجيين ان شاء الله. دونك فوالا ما تنساوش تابوناو في لاشين باك اكزومات. كنتمنى تكونوا فهمتوا ليكزيرسيس. بون كوراج، في امان الله.